والناس ورا الأيام تغزل خيوط الضوء. كان العشم واقف تحت المطير الشوق، والحلة محنانة ما عارفة شم بتسوق. كان العشم واقف تحت المطير الشوق، والحلة محنانة ما عارفة شم بتسوق. كل الحكاوي هنا كاسيها سمر الليل، أو لون بيوت الطين المبتغى بالسيل، أو ضحكة الشقيان وقتين يغلبوا الشيل. حتى الغناوي هناك دايرة على جمة حيل. رواد حكاياتنا والقمر يا دوبة مسؤولة في حوار شايلاها حبابة، دساها في روحها صراها في توبة، دخراها للأجيال. باكر باكر بغنوبة، باكر باكر بغنوبة. كان العشم واقف تحت المطير الشوق، والحلة محنانة ما عارفة شم بتسوق. كان العشم واقف تحت المطير الشوق، والحلة محنانة ما عارفة شم بتسوق. حاضرنا ما غايب واحلامنا ما غابت، والباكر المأمول في ضحكة انسابت. قدامنا باقي طريق والغيمة لو صابت، نملى البوادي حكا وتبقى النفوس طابت. رواد حكاياتنا والقمر يا دوبة مسؤولة في خطوات شايلاها حبابة، دساها في روحها صراها في توبة، دخلاها للأجيال. باكر باكر بغنوبة، باكر باكر بغنوبة، باكر. ومتى اشوف كده ده ماله؟ في شنو ماله؟ في شنو يا ابوي؟ شنو؟ ماشي وين؟ يا بنت انت جنيتي؟ ما ماشي الشغل. البصة كتيرة. ابوي الليله ما اجازه. بالله سبحان الله، الواحد بقى ينسى. خلي بالك الراس ده بقى ما تمام. ماشي وين يا ابوي؟ ما ماشي الشغل. ما قلنا الليله اجازه. انت امبارح لاقيتني في الحتة دي وقلت لي نفس الكلام.
والله تعرف انت ما فضل لك الا تشيل طبنجه وتخش جوا مع الجماعه دي تاخ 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 تضارب. مرزوق يا اخي، يا اخي انت ما بتجي الا خلاص الفيلم دار ينتهي. يا اخي لكن احنا ما يا دوب يا اخي يا دوب دارين نبدا يا اخي. يا دوب داير شنو؟ دارين نصطبح يا اخي. لا حول. والله انت الهباب اللي بتشرب فيه ده حيلحس لك مخك، بعدين اصلا مخك ملحوس ما ناقص. يا اخي يا اخي ده ما بيلحس الراس، ده بصلح الراس. عليك الله قوم يا اخي، قوم جيب لنا بخور ند عشان الروح والريحان. قوم يا اخي. مرزوق مرزوق، ايوه انا لو مشيت جبت لك الند ولا البخور بتاعك ده بتخليني اكمل الفيلم بتاعي؟ بخليك. ها؟ بخليك. اعمل اسطوانه ولا خليك شغال. بجيب انا كده ما بغير القناه. ما بغير ما بغير. عليك الله حسوي يا نونو. الجنيات اللي بتقوم عليه دي كلها كوم، وجنية الشغل دي كوم تاني. قومي يا بنتي يفضحنا ويطلع لنا بيدات سودي يجيب لنا الكلام. انا هحرس سلبتين بعدين عندي قرايه انا. بعد شويه بنوم، خليه ينوم وشوفي مذاكرتك. خلاص انا بعيله، ولكن بعد ساعه لو ما نام تيجي تحرسيه ويدي. خلاص كويس. ده يا مرزوق، يعني انت بتظبط جيتك مع نهايه الفيلم دي كيف؟ بالله القنبله يكون فضل لها زي ثواني كده وتنفجر. البطل معلقينه فوق ودايخ، حبيبته في الهليكوبتر وبتبكي، تجيني انت تلخمني اجي عين تاني لنفس الفيلم القى لك البطل بخرم فوق الدربكين، حبيبته اللي كان في الهليكوبتر دي بتزغرد. الحاصل شنو في النص ما بكون فاهمه. يا اخي يا اخي الافلام دي كلها نهايتها واحده يا اخي. انا ذاتي مستغرب انت قاعد تحضرها كيف ذاته وانا ما عارف. يا اخي الافلام دي بتقضي لي وقت، اخير لي يا اخي من الهباب اللي انت بتشرب فيه ده. لا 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 لا, لا دقيقه دقيقه، دول بيكسر الزمن ذاته يا فرد يا اخي. تسرح كده تلقى الظهر جه، تعاين كده تلقى العصر خشه، تلبس دي كده تلقى الوطة ضلمت. خلاص ضلمتها؟ عليه يا ايمان، لو كنت مصطبح كان شفت لون البمبي ذاته. قوم يا اخي قوم ارح يا اخي، قوم ارح بدل ما قاعد امرك برا عنف الحياه دي يا اخي، عنف الدنيا دي يا اخي. يا مرزوق هوي، انا امي ذات محذراني قالت لي مرزوق ده ما تباريه. سعدية بنت المقل راجع خبر من راجل السعيد، ومحمود ود حسن راجل حوالة من ولده عشان يعمل عملية العيون، تقوموا تحبسوني منهم. ما في زول حابسك يا جدي، بس خايفين عليك تمرق تروح. يا بنتي انتي مطرطشة، الشوارع دي انا حافظة شارع، ما في شارع والا جاه جواب، ما في بيت الا وجاه خبر. كان كعب كان كويس، الاخبار دي بوديها انا، تقولي لي روح. يا اخي انا اقول لك عاين معاي في الدنيا يا اخي، عاين معاي في الشارع، طلع لي في جريده يا اخي. انت ما عارف الحاصل شنو؟ الحاصل شنو؟ المرة اللي خطفوها قبل اسبوع لقوها. مالك ومالها يا اخي، مالك ومالها، مرتك قريبتك بنت خالتك، مالك ومالها، دخلك شنو؟ يا اخي الغريبة انه في الصفحة اللي قبلها طوالي في راجل خطفوه، والناس الخافين قالوا ما برجعوا الا يدون قروش. يا اخي كده يا بنت اصحي، جدك في سريره ماكل. انا اقول لك احرسيه تنومي تخليه. لكن اعمل لك شنو يا امي؟ الوقت كله انا بين مذكر وبين جدي ده. خلاص قومي تعالي وراي، ما يكون ماشي حته بعيده، قومي اتحركي.
يا ربيع شنو؟ اسمعني بس، اسمعني مره واحده. يا اخي هو كلامك ده بيستمع يا اخي؟ يا اخي احنا حالنا ده هيفضل معض كده لحد 200 يعني. وحالنا العض ده انت عايز تعض لنا زياده؟ بالعكس يا اخي، بالعكس يا اخي، ما في اسهل من كده يا عمك يا اخي. شافع مطرف حلاوه ب 500 جنيه هنختفوا نغزوغ بيه. بعد ذاك تلفون، بس تلفون ليه؟ مسكول بس لاهله، اهله يجي يدفعوا وانتهى الموضوع. اللي بيعملوا كده دول كلهم بيجيبون بعد اسبوع واحد بس. ما خططوا كويس يا اخي. ده انت اللي بتخطط كويس؟ احنا بنقدر نمسك لنا شافعي لحد ما يجي اهله ويدونا القروش؟ يا اخي الشافعي ده داير له رعايه وداير له مصاريف. سكت مالك؟ اسمع، قاعد ورانا ده كيف؟ لا لابس لنا صفرة ده؟ اي ده انت لو خطفته ورجعته تاني لاهله بيدفعوا دم قلبك، بيقول لك رجعوا. يا اخي انت مجنون ولا شنو يا اخي؟ لسه معايا. وبعدين كل الشوارع القريبه فتشناها وما لقيناها. اقول لك حاجه يا نور، اضرب لي خالق عز الدين خليه هسيني. بضرب له عشان تتكلم معاهم. سمح. يا مرزوق، يا اخي مالك يا اخي؟ انت يا اخي مركب لنا مكانة خطف يا اخي، ولا الرابطه في راسك دي حكمت مع الخطف وبس؟ الرابطة أنا في راسي دي حتوديني لي حتة عجيبة جدا، وحتوديك أنت معاي لقروش كثيرة جدا. يا اخي الرابطه انت دي بتودينا حته واحده بس ورا الكوبري ده، بتودينا السجن. انت ما متعود لما تمرق منه ذاته بتتخيل انك انت مارق اجازه، تجيني انا تغلغلني وترجع تاني. يا أخي ما تنقنق كده يا أخي. عمك الطاهر ده أولاده مليانين قروش، بعدين دي أسهل من حكاية الشفع. يا اخي انت مالك وماله يا اخي؟ خليه ينوم عند اهله ويصحى عند اهله. ده آخر كلام؟ اخر كلام. يعني غالب كنت عاينه له؟ طبعا انت شايف انه قصتنا عائله دي سهله جدا، ما عشان ما قاعد معاك يا عز الدين. خلاص عايزه تمسكينا من الحته اللي بتمسكينا منها طوالي دي؟ عز الدين انا ما ضربت لك عشان تجي ونتشاكل. ودايراني اعمل شنو يعني؟ دايراني امرك في الشارع وافتش عليه؟ ما تفتشوا، ده ما ابوك يا عز الدين. ابوي عارفه كويس، بيمرق وبيجي راجع تاني. بس يا اخوي انت ما عارف الجنيه القايمه عليه. جنيه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. جنيه شنو كمان؟ جنيه الشغل. هو هيكون شغله بتاع البريد ولبسها الرسمي؟ لغايه الجزمه. لا حول ولا قوة إلا بالله. أبوي ده عايز يفضحنا ولا شنو؟ يا صاحبي مالك؟ انت لو مصر انا بجازف براي كويس، وبراي دي احتمال اتقبض، ولو اتقبضت اول سؤال بيسالوني له معاك منو؟ معاي منو؟ معاي ربيع. واصلا الناس شايفيننا طالعين ونازلين مع بعض، والحراسه الخايف منها دي بنتلاقى فيها بعدين هناك قدام يا صاحبي. يا الكلام ده عيب منك يا انا دول اخوك يا اخي، دول صاحبك. صاحبي تقيف معاي، نتقاسم الحراسه سوا والقروش سوا. يا اخي لكن انا قصه الخاطف دي والله بس بشوفها في الافلام، بس ما عندي في اي خبره. يعني انا خلاص يعني خبير اجنبي؟ ما انا ذاتي زيك كده يا اخي، نخططها سوا مع بعض، واهم حاجه عندنا شنو؟ كيف يا اخي الارضيه.
ماله يا خليفه؟ ابوي وينه؟ ابوك علينا يا اخ، ابوك ده انصح مني والله، هذاك اللي جاي وراي لكن نفسه اتقطع من توزيع البسطه. طيب ما كان تقنعه بالراحه وتجيبه يا خليفه. اقنع منه؟ والله حاولت لكن ابوك اقنعني انا. بس اوعى تقول لي لفيته كتير. لو خايف الفضيحه يطمئني، انتوا اتفضحتوا، ما في بيت ما خليناه ولا زول حتى اللي ما بيعرفكم، ابوك حكى له النسب من جدكم العاشر لين دي. امسكي يا اخي امسكي امسكي حرك الله. طيب ابوي هسه وينه؟ والله ما عارفه، بيرفع التمام لمستر ميشو ولا شنو كده ما عارف، هذاك اللي جاي وراي. مرزوق مرزوق. ايوه يا اخي اسمع، عمك ده حنجيبه كيف يا اخي؟ عمك ده حنجيبه عادي. يا اخي عادي شنو يعني؟ حنجيبه في شنو؟ في جردل، في طشط، حنعمل له مسج، حيجي حنجي نجي شايلينه الصفيحه، حيجي كيف؟ قصدك الوسيله؟ ايوه انا قصدي الوسيله دي. نشوف لنا ركشه. يعني حنمشي نأجر لنا ركشه نقول له يا اخي عن اذنك عندنا عمك كده ده عايزين احنا نختطفه، نصل البيت سريع كده نجدعه هناك وانت تمشي ما حنتاخر. لا يا زكي، انا حارجع اشتغل في الركشه تاني زي زمان لغايه ما ننتهي، فهمت؟ طيب دي مشيناها، انا عندي اسئله تاني. اتفضل يا وتقلبها. الدين ايوه اصلا ما كان في داعي سخي معاه كده. لكن ما شفت يا صفيه الناس دي بتضحك كيف ويقولوا لي هسه دي مشي بهنا، هسه دي مشي بهنا، وامشي ما القاه. عادي يا حس الدين عادي، راجل كبير وما في زيت الحل دي ما كبر له زول، يعني عارفين الحال. خلاص انا نفسي حارده تاني، ما تتصلي بي المره الجايه اضربي لي صلاح. ويا كورك في يدك دي ليه؟ الواد ده انا جبته ولا هو جابني؟ معلش يا جدو. الشريف جاب حفصة وحفصة جابت نور الدين ونور الدين جاب 4، المعز والناير وستنا وام ابوها وفضل. النذير جاب منه. يا بنت احفظي ما تضيعوا اصلكم وفصلكم. النذير جاب منو؟ ما جاب عز الدين المسمى عليه ولدي ده، يجي يكورك فيني. حرابط قدام البيت لحد ما عمك يمرق مرقه من مرقاته وننفذ اللي اتفقنا عليه، وبكده تكون الخطوط اكتملت. لا ما اكتملت في حاجه يا اخي. شنو؟ يا اخي شنو الفشل؟ انا مش شريكك داير افهم. من حقك اتفضل. قول كلامك ده كله مشى صح، وعمك ده جبناه واهله ادونا القروش ومشى رجع لهم هناك تاني فكيناه. ما حيسالوه، حيقول لي انت كنت قاعد مع منو؟ حيقول كنت قاعد مع ربيع ومرزوق، وسهل جدا يلقوا ربيع ومرزوق. فعلا دي نقطة مهمة. تعرف من الليلة لحد ما تنتهي العملية دي انت صبري وانا عطا، فهمت؟ فهمت يا عطا؟ عطا مو؟ يا اخي انت هسه مش وزعتها، قلت انت عطا وانا صبري؟ يا اخي ما وزعناها هسه، لأننا نتعود عليها طوالي كده. ولا اقول لك حاجة؟ انت شيل عطا ودينا انا صبري. لا انا صبري دي كويسه معايا. ها يا العطا قال كويس.
قلت لي انا منو؟ عطا، ما تنسى عطا. لا بس خلاص عطا. اعمل حسابك ها. يا أمي تعال شوفي جد ده. في شنو يا ابوي؟ انا والله تاني ما اقعد لكم هنا ولا دقيقه. يا اخي انتوا كلكم تكوركوا فيني. انا مسافر البلد، افتح البيت الكبير، العيد ده يلقاني هناك ان شاء الله. يا ابوي وين البلد هسه؟ وين العيد اصلا مننا؟ العيد ما هو اندجا. خلاص ما في مشكله يا ابوي، انت اقعد معانا لحد ما راجلي يجي، لما نيجي نمشي كلنا نعيد في البلد. خلاص اضربي لي راجلك ده يجي راجع من البلد المرقليه دي. حاضر جدا يا ابوي، حس بضرب له. اضربي له ويجي راجع طوالي، ما عندنا وقت، العده بخش علينا. حاضر يا ابوي بضرب له. ما جاء؟ اي قال جاي. كبابه انت ضربت لي 200. شنو ده؟ شنو؟ اللبس اللابسه ده شنو يا فرده؟ اسي زول لو كشف لك كده هيعرف ان احنا ماشيين نعمل لنا جريمه يا. وانت اللي بيشوفك جايب الركشه دي حيعرفنا ان احنا عايزين نعمل لنا كبه. يعني ما لقيت غير الركشه دي؟ غاية الخاتفه اللي احنا قاعد نشوف في الافلام يا هو عامل كده يا اخي. اريح يا اركب خارج من هنا. تلفزيون انا يطلعوني برا شويه ويدخلوني تاني. لا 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 لا، انا ماشي البلد يعني ماشي البلد، امشي ازرع بدل الزله دي. يا جد اقعد، نحن ماشيين معاه. خلاص امشي جهزي شنطتك وجيبي معاك الزوال. خلاص انا بمشي، لكن ما القاك مشيت. برجاك برجاك. يا اخي احنا وقفتنا دي كده ما ظاهره. ليه في شنو يعني افتح الكبوت يعني ولا اعمل شنو يعني؟ مو وقفه عاديه. عادي شنو عليك الله يا اخي؟ نفرين قاعدين لهم في ركشه والواطحر ها، وبيراقبوا لهم في بيت، والبيت ده بعد شويه حيكون في راجل فيه وما فيش، وتقول لي الوقفه دي عاديه؟ ليش يا بنت؟ ما دخل لقيتك برا وقاعده هنا. هسه هو حيمرق بيمين، ولو جه طالع بيانا حاشوفه. انت براك عارفه انه جدك ده ما عنده حركه المروق الطوالي دي، بس الايامات دي بحره قايم عليه، يكون زهق من القعده، بكره بيهدى وبيرجع للتلفزيون الراجع، بس الايام دي ركز معاه شويه. خلاص انا بركز مع القرايه وبركز معاه، ولو جه طالع بيجاي انا بشوفه. بدل الصنه دي لو كان حصلنا فيلم 3 ما كان خير ليه ناس. فيلم 3 حيجيب لك قروش يا اخي، خلينا نراقب الجو كيف عشان نعرف حنتصرف كيف يا عطا. خلاص بدينا. عطا شنو يا عطا ده انت؟ انا صبري. يا برعي يا برعي يا اخي اسمعني، مع الصنه دي يعني احنا لو عمك ده مرق انا ممكن اجي مشرق بيركشك بجنب ووب كده انت بب تخطف له يوركشك كده ده يا انت قاعد انا فاندام ولا قايل عمك ده كيس سلطه كيف يعني؟ طيب حركي وجه الركشه كيف؟ يا الله كده خليه هو اللي يمرق في الاول، بعد ذاك نحن بنتصرف.
كشف لك جونا. عطا اسمع عمك طلع يا اخي نتصرف كيف؟ هو شكله ماشي مشوار. طيب ده فدنا بشنو يعني؟ نحن راكبين دي انت جاي طياره ما اعرفش يا اخي. ما فاهمك يا اخي، وضح اكتر. يا اخي انا ما قلت لك الهباب اللي انت بتشرب فيه ده حيوديك في 60 داهيه. ندور ركشن السوق ومشوار. اركب. يا بنتي جدك في اوضته ما في. انا من قبل قاعده هناك ما جا، لو كان جا كان حسيت بيه. احلى منك انا تحسي بشنو خلي بالك مع القرايه دي. ما جا هناك، بيكون خش الحمام. في الحمام ما فانا شفته. اضرب لخاله عز الدين. اضرب لي صلاح عز الدين بعد الزله الاخيره اللي ادانا ليها دي تاني اصلا ما تضربي له. اضرب لي صلاح. اقول لك حاجه كده صبري يمكن جدك ده يبرز زعله في بيدي ولا يلقاه دول يجيبوا لنا. اصبري ما تخافي. وين؟ انا ما قلت لكم ماشي السكه حديد. القطر بيفوتني انا ما مسافر البلد. يا حاج السكة حديد، انا ضربت لهم تليفون قالوا لما موعد القطر تجي بيضربوا لي بيكلموني بسوق بوديك لهم. والقطر بقى يتاخر والله محن اخر زمن. لكن بيكون عشان الخريف. بس عشان الخريف كده. تفضل يا حاج ارتاح لما يضربونا الموديك. تفضل. والله لكن ولاد حلال ساكت يقولوا المروة عدمت. ناس يلقوك في الشارع يضيفوك. تفضل يا حاج. موعد الغدا فاتت وجدك لحد هسه ما جا. انا اول مره اشوفه يقول داير يسافر. كل ما يقول داير يسافر بقول ماشي وين؟ بيقول ماشي البلد. اول مره مما يجي هنا اسمعها عنده. شفت الرزق؟ شفت سهلت معانا كيف؟ شفت الخير اللي احنا فيه ده؟ يا اخي نحن ما اصلا مرقنا لعمل خير لكن يا ربيع ديل ناس مليانين قروش ما فارقه معاهم يا اخي، ممكن يشتروا جدهم ده باي طريقه. المهم نحن عمك ده نشيله شنو على كفوف الراحه كده نلولي مولولا. كيف يا عمك ده ما مرقتنا من الحفره اللي احنا فيها دي؟ بدل ما تكتر كلامك معاي كده اضرب لاهله تليفون قول لهم يا اخي الحاج ده قاعد معانا يا اخي امشي يا اخي. اضرب لمنوف يا رقم. الله يا اخي انا ما عملت حسابه يا اخي. الليل قرب يخش وابوي لحد هسه ما جا. والليل لو خش ابوي ما بشوف الدليل. اضرب لك ليات واحد في خيلاني.
اضرب لهم الاثنين. يا حاج، ما عندك رقم تليفون لواحد من اولادك؟ الاولاد ما بيقوا مشغولين خالص. الجمعة دي ما تلمهم. زمان صينية الغدا وقت ياخدوها ما بتلقى زول ناقص، البيت كله يتلم فيها. يا حاج، يا حاج، المرة العاشرة نسمع الكلام ده. احنا قلنا لك دايرين تليفون لواحد من اولادك. انت ماله نفسك سخن زي عز الدين ولدي؟ عز الدين ده منو؟ عز الدين ده ما عنده رقم تليفون؟ عز الدين ما جبدوا التني. التني ده منو؟ خاله. ما اصله الشريف جاب حفصة، وحفصة جابت نور الدين، ونور الدين جاب 4. ده اصله ما حصل علينا قبل كده. كله من نفسك السخن ده. طبعك ده اصله ما حتغيره كله. خلاص، داير تعملها فيني مش كده؟ بعدين تعال هنا. انت ابوي ده بتشوفه في السنه كم مره عشان تتكلم معاه بالراحه ولا تسخن معاه؟ عز الدين، انت عارف طبيعتي وعارف طبيعه شغلي، وانا لما نلقى فرصه بجي لابوي عشان اطايبه مش اشاكله. انتوا ذاتكم الاثنين بتتلاقوا في السنه كم مره عشان تيجي تقلبوا علينا شكله هنا؟ يا اخوانا عليكم الله خليكم في ابوي. ابوي الليل اول مره يلاقيه برا، لما كان بصحته كان اقترب صلي العشاء في الجامع وبيجي راجع. خلوه حالته هسي. اصل الناس ما بتنظف الا يجي العيد. انا ما اعرف انتوا كنتوا قاعدين في الوسخ ده كيف. قلت لي عمك ده ينوم ويصحى عند اهله. يا زول، امك ده مكسب كبير بالمناسبة. يا زول كيف؟ عمك ده تعرف لو داير عيد انا ممكن اعمل لي عيد هنا ذاته. تعرف؟ بعدين اقول لك حاجة، انا بكره الصباح بدري هقوم اشوف لي طريقة اتصل باولاده. يعني قصدك شنو؟ يعني حتخليني معه برا يعني؟ يا اخي انت بس عايل له وساكت، ولو داير اي حاجه اعملها له، احسن اقعد بخاطره بدل ما نقوم نربطه وتحصل لي حاجه وبعدين نقع في مشكله. يا اخي عمك ده عنده 20 طلب في الدقيقه، وما في طلب عنده علاقه بالتاني. خلاص ما مشكله، خليني انا اقعد معاه، انت امشي شوف طريقه اتصل باولاده. قمت لحركاتك دي يعني. لكن بالله عليك الله ما تدخل لنا في القصه دي. واولاده دي لميت في اي واحد منهم ما تتمسك باي سعر، خلص. جدا ما في مشكله يا زول. يا اخوانا نحن ما خلينا مكان ما فتشنا فيه. الغريبه ما في اي زول شافه. يعني شنو؟ هنقعد مكتفين يدينا كده؟ انا همشي افتشه. انا ماشيه معاه. اقعدي ماشيين وين؟ يا اخوانا احنا ما خلينا زول ما كلمناه، الاصحاب الجيران كلهم قالوا يفتشوا معانا. بعدين انتوا لازم تكونوا قاعدين في البيت ده عشان لما نجي راجع يلقاكم انتوا قاعدين. خلاص طيب ما نبلغ البوليس. بدري عن الخطوه دي، احتمال الليله قبل ما اليوم ينتهي نلقاهم. نمشي يا صلاح. انت نفسك رايق زي صلاح ولدي، وصاحبك نفسه زي عز الدين. ما الناس ما واحد، ولا اي زول ولد له ولد بيشبهه في الطبع والنفس الرايق، نفس البسطجي. كده جيب الشنطه دي يا صلاح. يعني جابت لها صلاح؟ احنا الليل كله سابكنا صبري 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 صبري، الصلاة صبري ولا ربيع. بجيب لك الشنطة يا صلاح. وده مشى وين؟ اسمع، شايف ناس عمك الطاهر دي البيت هم جاهز كده، ما لهم فيش ان شاء الله ما عندهم عوجه. والله يا اخي جد والله الطاهر ده قالوا طلعوا مالي. عمك الطاهر شخصيا؟ والله يا اخي كان راجل فاضل خلاص يا اخي، ان شاء الله يجمعوا يا اخي. انتوا زهقتوا مني؟ انا ذاتي ما قاعد لكم هنا. يا حاجة نحن ما زهقنا منك. طيب ليه ما دار تقعد معايا يا اخي؟ قعدت يا حاج. انت يا ولد قاعد حارسني كده انا عيان ولا انت ما عندك شغله؟
ما تمشي تشوف لك حاجه تعملها، ولا اضرب لناس السكه حديد ديل. والله انت بطريقتك ده حتفوتنا القطر. ما خلاص كويس يا حاج، ما في مشكله، مشي الهم، انا حاسس حمشي اضرب لهم. والله تاني ما اقعد ولا دقيقه. يا حاج يا اخي ما انتوا زهقتوا مني يا اخي. والله ما زهقنا منك يا حاج. طيب ما قدرت تقعد معي ليه؟ ما ماشي اضرب لك لناس السكه حديد. وانت لسه ما ضربت لناس السكه حديد؟ والله يا اخواننا اولاد الزمن ديل الواحد الا الحاجه يعملها براو. خلاص انا ضربت اليوم يا حاج، وقالوا القطر مواعيده بكره. خلاص خليك قاعد. انا حكيت لك قصه سواكن. اسمع، اولاد وش يجوا يحولوا منك هنا رصيد وكده؟ ايوه قاعدين يحاولوا رصيد. ما حافظ لك رقم واحد منهم ولا حاجه؟ احتمال نقدر نساعدهم في حاجه يعني. يا زلوي كان دارت تساعدنا ويشيلون بيتهم، اولاده هناك وبيته هناك. الطبع الرايق كويس يا صلاح. الطبع السخون برضه كويس، لكن السمحة لمته زي صفية بنتي. أقدر خلي مشيك خفيف. انت ما سمعت بالخبر شايله النسيم؟ خلي مشيك زي النسيم. بنت المقل بعد كنت تديها حوالات راجلة وتفرحها، الليلة جاييها بيت تلغراف موت. ده خبر وده خبر، كيف تهون وتوديه؟ امشي يا طاهر امشي. الخبر انت سويته؟ امشي دق الباب ولا اقلع لبس المستجدة. امشي يا طاهر. تعال هيك مالك ماشي وين؟ زهقت مني؟ هسه لو كان عاينت لو كان فيها شنو؟ بالراحة عليك يا نور. احنا نقول شنو؟ هو الواحد واحنا الكتار ربانا وعلمنا وقرانا، يجي احنا الكتار ديل كلنا ما نقدر عليه الواحد؟ اوعى يجي يوم يا نون اكبر وتسهقي مني. العافية يا عمي، هو جد زيتي كلك ولا ما قصرتي معاه؟ ما قصرت، هقصر اكتر من كده كيف يا بنتي؟ شنو يا حاج مالك سكتة؟ ما قلت يمكن اكون زهجتك بكلامي ولا حاجة؟ لا لا والله ما زهقتك ولا حاجة. انا حكيت لك لما كنت شغال في عطبرة. لا ما حكيت لي. قمت تعال بجاي نحكي لك. ما تحكي لي هنا. تقعد لزال في نفس في احكي لك، قوم اقعد بجاي. انا ما اصلي كنت شغال في شندي. شندي شندي نقلوني عطبرة. يا نون يا بنتي مش شوفي لي خلاني كده حاصل شنو اضربي ليه؟ هسه كنت بتكلم مع خالد صراحة. خلاص اضربي لي عز الدين. هما الاثنين مع بعض، وبعدين لو حصلت حاجة في 10 دقايق ده كان ضربوا لينا. يعني احنا زهقنا ابوي قدر ده ولا ما قادرين نستحمله؟ تعرف يا عز الدين، ابويا اللي كنت بجيه مشوار نص ساعه وبس هج. اسي لو قالوا لي امشي 100 يوم ما عندي مشكله، المهم اشوفه. تعرف الخايف مني انا يا صلاح انه اخر حاجه تكون بيني وبين ابويا الشكله. ان شاء الله حلاقيه. ابوي كان بيعرف طباعنا، بيعرف مزاجنا، وكان روحنا بيلقانا. الظاهر اننا ما بنعرف عنه اي حاجه يا صلاح. والله يا حاج كنت شقي خلاص انت. انت يا ولد بتهزر معاي؟ بتهزر معاي انت؟ اي بهزر معاك. وفيها شنو ما تهزر؟ انا حكيت لك قصة طاحونة الطريفي. ها؟ لا
ناصر النذير والجابر جاب فتحية وفاطمة وست أبوها، وعبد الرحمن جاب الفاتح، لا الفاتح ده ود الجيران، جاب علي وعمر وفتح الرحمن. مالك يا صلاح واقف ليه؟ ما عارف اقول لنونو وصفيه شنو، هسه بكونوا منتظريننا. تعرف نقول لهم لقيناه. يا صلاح يا صلاح نحن كلنا ايدينا بقلبنا، لكن نعمل شنو؟ صحيح نحن ما وصلنا لخبر كويس، لكن كمان ما وصلنا لخبر كعب. رح يا صلاح رح نرتاح شوية، نحن التعب هد حيلنا. رح تعرف يا عز الدين، اللي بيعرف يوصل الخبر كويس بشكله كان كعب ولا سمح منه؟ منو؟ ابوي يا عز الدين. سمعتك يا عطا، سمعتك. مالك مطير عيونك كده في شنو؟ عمك ده قال داير يحضر له حفلة للكاشف. يا زول كاشف في قصة غريبة. بسيطة يا عطا يا أخي، بسيطة. عطا انت يا اخ، انا صبري. ما مشكلة يا أخي، أنا عطا وأنت صبري. بسيطة يا صبري، بدل ما نوديه حفلة للكاشف نجيب للكاشف هنا يا أخي. والله دي قوية دي. انا ما قلت لك البتاع اللي بتضربها دي بيستحلب لك راسك ده؟ يعني كيف نجيب لي الكاشف؟ خلي لهم رقم تليفون. لمنو؟ ناس البوليس يا عز الدين. طبعا. وقالوا لك بيضربوا كليكو؟ يا زلمة شنو يا صفية؟ أكيد حيضربوا. ما بس انا قلت احتمال يكون في اجراءات ولا كده. طيب لهم صورة؟ خلينا لهم صورة يا صفية. يكونوا هسه فتشوا؟ كلامك بقى كتير وأسئلتك بقت متكررة زي أبو. تما يا عز الدين، زي ابوي ضيعناه، لا قادرين نستحمل ولا قادرين نستحمل بعض. لك يا حب تحياتي، بحبي أضحي بحياتي، بحب في كل أوقاتي، ألاقي حبيبي يوماتي، أقول له يقول لي العهود بيناتنا مرعية. لا فيها جرة اقول له فيها جرة. ما دي الثانية. الثانية نرجع الثانية. أقول له تعال لي يا حبيب ريدي، تعال لي يا، أقول له تعال لي يا سيد ريدي، تعال لي يا، بنجلس جلسة غزلية ومتع فيك عيني، أشوفك وانسى آلامي، وأقول حققت أحلامي، وعليك ميل عليك ميل علي يميل، عشان نميل سوا يا جميل. انت لي يميل انا ليك بميل، عشان نميل سوا يا جميل. انت لي يميل انا ليك بميل. يا سلام. يا سلام يا حاج، ما شاء الله الليلة مزاجك عالي. لا وكمان حافظ يا اخي. كيف يا أخي الحاج ده مذاكرة حديدية. هي تاني. اخي تاني شنو عصرت علينا شديد كده يا اخي. يا ربيع الحاج ده ما داري ينبسط يا أخي عشان بكرة يبسطنا. يا اخي انا حلقي ده نشف، وعمك ده ما فيش واحد من الاغنيه دي. معليش يا أخي، عمل له واحدة تانية هسه حيمشي نوم يا أخي. يا اخي دي المره الثالثه تقول لي الكلام ده ما منهم ده. هذا انا ماشي. باسم الحب
أقدم لك حياتي حياتي ومع العطف النبيل. يعني ده آخر حل؟ الناس دي يا اخ ما قادره تتنفس، الناس دي نفسها انقطع عديل كده. بعدين الناس دي حتخلي اشغالها كل يوم وحتقعد تجري معانا. بعدين نحن لازم نعرض لهم قروش، القروش دي بتحفزهم بتخليهم يجيبوا معلومات. هتنزل الإعلان ده بتين؟ بكره وفي كل الصحف اليوميه. شفت القصة بقت سهلة كيف؟ لا ختيف لا بوليس لا تلتلة، نسوق عمك نسلمه ونقبض، واحتمال يجيبونه في الجرايد ذاته. والله أنا لو مرادي ولو عندي قروش أدفع قدر القروش دي مرتين بس يخلوا لي عمك ده قاعد. أي نعم هو زول نجاضة وأي حاجة، لكن والله يعني بقى برنامج كده مر لي حياتي. ما مشكلة يا أخي، نجيب لك واحد غيره بس نرجع ده، ولا أقول لك كلام؟ خلي ده ذاته معاك شوية، لأنه احتمال بزيادة القروش يزيد المدة. بطول المدة يزيد القروش يا رزقة. نعم؟ بطول المدة بيزيد القروش. يا أخي أنت مش فاهمني؟ ما خلاص يا أخي التلتلة لزومها شنو؟ بزيادة المدة ولا بزيادة القروش؟ كل واحد يا أخي. ربيع قوم يا اخي قوم، اصحى يا اخي، عمك ده مشى وين؟ ما فيش. ما فيش كيف يعني؟ انا هنا ليك يعني فتشت البيت ده كله انا ما لقيته يا اخي. يا اخي انا خليته قاعد في الاوضه دي يمكن هناك يا اخي. انا مستغرب بعد حفلة امبارح دي قدر يقوم كيف؟ ولا جزارة ولا محل خداع، انتوا بتاكلوا كيف؟ اصل ما ممكن قروش قدر دي وما في خبر. بعد كده ابوي ده الا تكون حصلت له حاجه. لا يا عز الدين يا اخي ما تقول كلام زي ده يا اخي، نزيد القروش ان شاء الله نبيع البيت ده ذاته. هاي ابوي يستاهل اكثر من القروش اللي عندنا دي كلها. ما في داعي. خلاص ارتحت يا الفالح؟ يعني قروش لا حنقلع منه ولا حتنقصهم حاجه، وقعت لي حلايف حلايف لما انا خفتك تموت ذاته. لكن عليك الله انت كده ما مرتاح؟ ما عندك احساس كده بتاع يعني هو ما مفهوم شنو لكن مريح. والله يا اخي ما اكذب عليك مرتاح، عندي احساس ألذ من الاحساس بتاع الهباب زي ما انت قاعد تقول. لكن اقول لك حاجه، لو فرق معانا حنختفوا تاني، والمره الجايه الا يدونا قروش. انا معاك انا،
المرة الجاية دي لو خطفناه اللي يدفعوا دم قلبهم. هرح اركب اركب. لكن هو ما قال كان وين؟ الصابر انه مشينا له شويه دايركشن. يا أمي تعال شوفي جدو ده. تاني جدو ما ده جدو. انتوا تصروا لي كده ليه؟ والله تاني ما اقعد معاكم دقيقة انا. ابوي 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 ابوي